السلام عليكم، نتمنى جميعكم بخير على خير، ما نقصكم حتى شي خير. نتوما كتشاهدوا معايا هذا الفيديو، نتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. اذا عجبكم الفيديو طبعا ما تنساونيش ب like و partage وندعموا في القناة. كيف ما كتشوفوا اليوم غنوجد معكم بريوات جداد غنيين عن التعريف. هنايا خديت جداد ديالي، هنايا كان عندي واحد les commandes خدمتها. هنايا عندي 5 ديال الجدادات. صافي عملت البصل بالنسبة للبصل حسب الكمية اللي بغيتو نتوما. صافي بالنسبة للبصله عملتها فوق الجداد ديالي، وانا غنضيف لها الربيع قزبر معدنوس كان عندي مكونجيلي، ممكن تعملوه طري، كيبقى الاختيار ديالكم. صافي هنا ندوز نعمل هذا الخرقوم. بالنسبة للعطريه كنعملو خرقوم، سكينجبير، الابزار، القرفه، ملح، زيت العود طبعا. وهنا كنضيف لها فلفل اسود او الابزار. صافي هنا نعمل سكينجبير، وهنا ما عملتلهمش لان البصله كتطلق الماء مع جداد كيطلق الماء، عملتلهم على نار اللي تكون مهيله كيطيبوا غير في ديك الماء ديالهم. صافي هنا ضفت الملحة، هنا غنضيف الزيت، بالنسبة للزيت كيبقى الاختيار ديالكم، عملوا زيت العود ولا زيت بيضاء، زيت ليسيور، ولا تخلطوهم، كيبقى الاختيار ديالكم. صافي هنا ضفت لها الزيت، هنايا غنضيف لها السمن حتى هو كيبقى اختياري. لان السمن كيحيد ديك الزفره الجداد، كيجيو مزيونين، كيجيو غزلان. صافي وهنايا نعمل كلشي فوق بوطاطا كيطيب. وهنايا ضفت لها القرفه حسب الذوق، انا كيعجبني جدا نعملهم القرفه. صافي هنا عملتها كطيب، هنا نتوما كيف ما كتشوفوا تبارك الله. صافي وهنايا من بعد ما كيطيبوا الجداد ديالي غندوز نحيدهم. هنايا طابو. صافي كما كتشوفوا هنا كنزول الجداد ديالي وكنخلي ديك البصله تما، كنحاول نهز الجداد ما نهوش ديك البصله. صافي هنا زولت الجداد كاملين تبارك الله، ماشي غير طابو. صافي وهنايا العقدة ديالي خليتها شربت شويش، وهنا كنزيد البيضات تدريجيا، كنزيدو نحرك بهاد ال fouet باش ما كيطيبولناش البيضات. هانتوما كيف ما كتشوفوا الفيديو تماما. صافي كنستمر بنفس الطريقة حتى كنحصلوا على واحد العقدة غزاله، نتوما كيف ما كتشوفوا هذه هي العقدة. ايوا صافي دابا هنايا من بعد ما سالت العقدة ديالي عاد استعملت القطار وخلطتها مع جداد نتوما كيف كتشوفوا في الطريفات ستيتوين. صافي وهنايا ندوز نمونطي البريوات ديالي كيف ما كتشوفوا تبارك الله خرجت quantité كبيرة. صافي وهنايا ندوز نقطع الورقة كيف ما كتشوفوا. هنايا الورقة نضيفها على جوج، نقسمها على الشكل طولي، كنعبروا ب4 ديال الصوابع ونقطعوا 4 ديال الاصابع ونقطعوا. لا كيبقى الاختيار ديالكم، ممكن تعملوهم كبارين صغارين، كيبقى الاختيار ديالكم. صافي وهنايا نتوما كيف ما كتشوفوا وندوز نمونطي البريوات ديالي، كنقطع كنستمر بنفس الطريقة. صافي وهنايا ندوز نعمل حتى كنكمل الورقة ديالي بنفس العبار، كيجيونا بريوات قد بعضيتهم كيف ما كتشوفوا حتى كنسالي الورقة ديالي بالتقطيع. صافي ونعملها على سطح العمل، ندهن بالزيت. صافي ونبقى نشكل البريوات ديالي هانتوما كيف ما كتشوفوا. خليكم مع الفيديو. صافي هنايا طلقت ديك الاشرطة وعملتهم باش كتجيني الخدمة ساهله. صافي وهنايا بقيت كنمونطي الفيديو البريوات ديالي عفوا، بقيت كنمونطيهم. صافي بهذا الشكل هذا صافي وهنا حتى كنسالي بنفس الطريقة. صافي. ومن بعد ما كنسيهم كنعملو في لاطه فران. صافي، كنبقى هنايا ندهنهم، كنمونطي، كنطرب واحد بيضه. صافي، وكندهنوهم ونعملوهم في الفران، كنشعلو من فوق ومن تحت. صافي، هانتوما كما كتشوفوا جاو مقرمشين، جاو غزلان. هذا هو الشكل النهائي ديال البريوات ديالي. نتمنى الفيديو يعجبكم، واذا عجبكم طبعا طاقيوني فيه، وبالصحه وراحة وبسلامه عليكم. فيديو مقبل ان شاء الله يا ربي. مع السلامه.